صلى على النبي. طبعا ما وقفناش لحد كده، دي كرتونه بسم الله ما شاء الله فيها، وادي دي برضه فيها اهي. هنوريكم برضه اللي فيها. تعالوا نشوف الحلويات بتاع ام مصطفى زي ما انتم شايفين هنا اهو، حاجه بسيطه خالص هنوري لكم برضه منها اهو. كتاكيت زي الفل بسم الله ما شاء الله اهي، حاجه اللهم بارك الله اكبر. ست الكل كانت طالبه فرز برابر كله اهو، جبتهم لها من المعمل النهارده اهو. كتاكيت زي الفل، فرز برابر بسم الله ما شاء الله اهي زي ما انتم شايفين الله يبارك. وجبنا الخمس حتت دول اهو، الله اكبر بسم الله ما شاء الله. الناس اللي سايتني انا ده طبعا انا شاريهم من السوق عشان انا البط اللي عندي الشحن والله وخلص. فالناس اللي طلبت انا ما كانش عندي، انا نزلت النهارده في سوق الجمعه عندنا جبت لهم البط اهو. وانا معدي جبت الفراخ دي من المعمل اهي، فراخ بسم الله ما شاء الله.